مصدق لما. تنوين وبعده حرف اللام، فالحكم إدغام كامل بلا غنة. آمنوا وليس آمنوا. هذه الألف هي ألف فارقة لا تنطق، لا نقول أنؤمن، لا يوجد همز هنا، وهذه من الأخطاء الكثيرة الشائعة. قالوا نؤمن وليس قالوا أنؤمن، وهذا خطأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في درس جديد من سلسلة تعلم التلاوة برواية حفص عن عاصم من سورة البقرة، الوجه الرابع عشر من آية 89 إلى آية 91، حرفا حرفا مع التطبيق العملي وشرح أحكام التجويد وصولا للإتقان بعون الله وتوفيقه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما. نشد الميم بغنة أكمل ما تكون. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهو مد طبيعي يمد بمقدار حركتين. جاءهم. لدينا حرف مد وبعده همز بنفس الكلمة، المد واجب متصل يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات. نتم ضمة الهاء ونصبر على الميم. لدينا بعدها حرف الكاف، فالحكم إظهار الشفوي مع غنة ناقصة. كتاب من. لدينا ألف صغيرة فنجرية ما قبلها مفتوح، فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. من. تنوين وبعده حرف الميم، الحكم إدغام كامل مع غنة أكمل ما تكون. من عندي. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف العين في كلمتين، فالحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. عندي. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الدال في كلمة واحدة، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. عند الله. أنتقل من كسرة الدال إلى تشديد اللام المرققة في اسم الجلالة جل في علاه لأنها سبقت بكسر. مصدق لما. تنوين وبعده حرف اللام، فالحكم إدغام كامل بلا غنة. قل لما. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهو مد طبيعي يمد بمقدار حركتين. معاهم. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الواو، فالحكم إظهار شفوي، وأظهر ما تكون الميم عند الواو لاتحادهما بالمخرج. وكانوا. بترقيق الكاف والألف تتبع الكاف ترقيقا. نحاول تخليص الواو من غنة النون، فنقول نو وليس نو. من قبل. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف القاف، فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مفخمة. قبل. نقلقل الباء لأنها من حروف قطب جد. يستفتحون. نصبر على الحروف الساكنة لأن زمن الحرف الساكن أطول من زمن الحرف المتحرك. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم، فهو مد طبيعي. على الذين. ننتقل من فتحة اللام الأولى إلى إسكان اللام المشددة. حرف المد يسقط بسبب التقاء الساكنين، الساكن الأول هو حرف المد نفسه، والساكن الثاني هو بداية التشديد في حرف اللام، وبداية التشديد سكون. إذا نقول على الذين ولا نقول على الذين، وهذا خطأ. كفروا. نفخم الراء مع إتمام الضم بعده واو ساكنة، فهو الطبيعي بمقدار حركتين. فلما. نشد الميم بغنة أكمل ما تكون بعدها ألف ساكنة، فهم الطبيعي حركتين. جاءهم. حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة، فالمد واجب متصل يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات برواية حفص عن عاصم من الشاطبية. جاءهم. ميم ساكنة وبعدها أخرى متحركة، فالحكم إدغام مثلين مع غنة أكمل ما تكون. ما الطبيعي حركتين. عرفوا. نفخم الراء لأنها مفتوحة. فو. لدينا واو ساكنة وقبلها مضموم، الطبيعي حركتين. كفروا به. نقف على الهاء بالإسكان. وحال الوصل لدينا صلة صورة بمقدار حركتين. فلعنة الله. ننتقل من ضمة التاء إلى تشديد اللام المفخمة في اسم الجلالة جل في علا لأنها سبقت بالضم. على الكافرين. ننتقل من فتحة اللام الأولى إلى إسكان اللام القمرية، حرف المد يسقط بسبب التقاء الساكنين. لدينا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح، فهو مد طبيعي. الكافرين. لو وقفنا على النون بسكون عارض قبله حرف مد، إذا يتشكل لديه مد عارض للسكون وقفا وطبيعي وصلا. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون.
وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا. نتم كسرة الباء، نصبر على الهمزة فهي ساكنة، لا نقول بئس ما وهذا خطأ. لدينا ألف ساكنة وقبلها مفتوح لكن بعدها حرف ساكن سكون أصلي. تلقى ساكنين أولهما حرف مد يسقط حرف المد بسبب التقاء الساكنين، طبعا همزة الوصل تسقط في درج الكلام أثناء التلاوة. إذن بئس ما اشتروا، ننتقل من فتحة الميم إلى إسكان الشين. ولو ابتدأنا بهذا الفعل نبتدأ بهمزة الوصل مكسورة لأن ثالث حرف في الفعل مفتوح، فنقول اشتروا ولا نقول اشتروا وهذا خطأ. نلاحظ أن الراء مفتوحة فهي مفخمة. اشتروا. لدينا واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. اشتروا به لدينا ها ضمير مفرد مذكر غائب متحركة واقعة بين متحركين توصل بياء مادية وبعدها همز فالصلة هي كبرى، تمد بمقدار 4 إلى 5 حركات وتلحق بالمد الجائز المنفصل. أنفسهم. لدينا نساكن بعد حرف الفاء فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. أنفسهم أن. لدينا ميم ساكنة وبعدها همز في كلمتين فالحكم إظهار الشفوي مع غنة ناقصة. أن يكفروا. لدينا نون ساكنة وبعد حرف الياء الحكم إدغام ناقص مع غنة أكمل ما تكون. يكفروا. واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. بما أن. لدينا حرف مد وبعده همز في كلمتين فالمد جائز منفصل يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات. أنزل. نون ساكنة وبعدها حرف الزاي فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة بنفس الكلمة. أنزل الله. نفخم اللام في اسم الجلالة لأنها سبقت بفتح لا. أنزل الله. بغيا أن. تنوين وبعده الهمز في كلمتين فالحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. أن ينزل. لدينا نون ساكنة بعد حرف الياء الحكم إدغام ناقص مع غنة أكمل ما تكون. ينزل الله. نغلظ اللام في اسم الجلالة لأنها سبقت بفتح. من فاء. نون ساكنة بعد حرف الفاء الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. فضله. ننتبه كثيرا لحرف الضاد الساكنة مع إعطائه الاستطالة والتفخيم والإطباق وبقية الصفات. فضله. نتم كسرة اللام والها ونصلها بياء مادية بمقدار حركتين صلة صغرى. على. ألف صغيرة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. من. إدغام ناقص مع غنة أكمل ما تكون. يشاء. حرف مد وبعده الهمز في كلمة واحدة المد واجب متصل يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات. منعي. نون ساكنة بعده حرف العين الحكم إظهار حقيقي. عباه مد طبيعي حركتين. به. نتم كسرة الدال. لو وقفنا على الهاء نقف بالإسكان ولو وصلنا تشكل لدينا صلة صغرى بمقدار حركتين. فباءوا. حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة المد واجب متصل. لدينا أيضا حرف المد الواو وما قبله همز مضموم هو مد بدل يمد بمقدار حركتين عند الإمام حفص. بغضب. تنوين بعده حرف العين الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. على مد طبيعي حركتين. غضب. لو وقفنا على الباء نقف بقلقلة كبرى ولو وصلنا نتشكل لدينا تنوين بعده حرف الواو فالحكم إدغام ناقص مع غنة أكمل ما تكون. وللكا مد طبيعي حركتين. فيرين. أيضا يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. عذاب. تنوين بعد حرف الميم فالحكم إدغام كامل مع غنة أكمل ما تكون. مهين. نقف على النون بسكون عارض وقبلها حرف مد فهو مد عارض للسكون يمد بمقدار 2 4 6 حركات حال الوقف وطبيعي وصلا. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على
أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. يجب أن ننتبه كثيرا حال الوقف والابتداء، أن نراعي علامات الوقف والابتداء، وإذا وقفنا على كلمة نصلها بما يناسبها دون الإخلال بالمعنى. وإذا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح مد طبيعي بمقدار حركتين. قيل يا ساكنة ما قبلها مكسور مد طبيعي بمقدار حركتين. قيل لهم، نوضح اللام الأولى واللام الثانية متم ضمة الهاء، لدينا الميم ساكنة وبعدها همز، الحكم إظهار شفوي. آمنوا، آمنوا وليس آمنوا. لدينا ألف ساكنة وما قبلها همز مفتوح فهو بدل يمد بمقدار حركتين. نو، لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم مد طبيعي ونخلص الواو من غنة النون. بماء، لدينا حرف مد وبعده همز في كلمتين، المد جائز منفصل. أنزل، نون ساكنة وبعدها حرف الزاي، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. أنزل الله، قالوا، نفخم القاف على درجات التفخيم فهي مفتوحة وبعدها ألف. لو، لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي. نؤمن، هذه الألف هي ألف فارقة لا تنطق، لا نقول أنؤمن، لا يوجد همز هنا، وهذه من الأخطاء الكثيرة الشائعة. قالوا نؤمن وليس قالوا أنؤمن، وهذا خطأ. نصبر على الهمز ولا نقلقله، لا نقول نؤمن وهذا أيضا خطأ. نتم ضمة النون. بما أنزل، لدينا حرف مد وبعده الهمز في كلمتين، المد جائز منفصل، نعطي الإخفاء الحقيقي حقه. علينا، يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين، أيضا لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح مد طبيعي يمد بمقدار حركتين. ويكفرون، نهمس الكاف فهي من حروف سكت فحثه شخص. نفخم الراء مع إتمام الضم بعدها واو ساكنة فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. بما، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. وراءه، نرقق الواو ونخلصها من تفخيم الراء، نفخم الراء وبعدها الألف بأعلى درجات التفخيم. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح وبعدها همز بنفس الكلمة، المد واجب متصل يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات. وهو، لدينا ها ضمير توصل بواو مدية بمقدار حركتين صلة صغرى. وهو الحق، ننتقل من فتحة الواو إلى إسكان اللام القمرية. مصدقا لما، تنوين بعده حرف اللام، الحكم إدغام كامل بلا غنة. لما، ما الطبيعي حركتين. معاهم، نتم ضمة الهاء، نصبر على الميم فهي من حروف لين عمر. قل، نحافظ على إسكان اللام. فلم تقتلون، نقلقل القاف فهي ساكنة من حروف قطب جد. أنبياء، لدينا نون ساكنة بعد حرف الباء في كلمة واحدة، نقلب النون الساكنة ميما عند الباء فالحكم إقلاب مع غنة كاملة مرققة. أنبياء، لدينا حرف مد وبعده همز بنفس الكلمة، المد واجب متصل. أنبياء الله، نفخم اللام لأنها سبقت بفتح. من قبل، لدينا نون ساكنة بعد حرف القاف، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مفخمة. قبل، نقلقل الباء فهي ساكنة من حروف قطب جد. إنكو، لدينا نون ساكنة وبعد حرف الكاف، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة، نقترب كثيرا من مخرج الكاف. إن كنتم، أيضا لدينا نون ساكنة وبعد حرف التاء بنفس الكلمة، الحكم إخفاء حقيقي ثاني مع غنة كاملة مرققة. كنتم، لدينا ميم ساكنة وبعدها أخرى متحركة في كلمتين، الحكم إدغام مثلين مع غنة أكمل ما تكون. مؤمنين، نصبر على الهمزة فهي حرف شديد من حروف أجد قط بكت. نقف على النون بسكون عارض قبله حرف مد فهو مد عارض للسكون وقفا وهو طبيعي وصلا. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين